السلام عليكم حبايبي حبيباتي اميراتي الغاليات، j'espère que vous allez bien. Merci pour les jolis commentaires, merci pour les likes, c'est très gentil de votre part. Bon, حبابي حبيباتي اميراتي الغاليات، en fait وحده بعثت لي un billet، voilà، كتر خيرها، ربي يحفظها، ربي يخليها، ربي يعطيها ما تتمنى ان شاء الله، حبيبتي بنت بلادي الغاليه. المهم البنات، رايحة مسافره، مانيش راح نقول où، mais de toute façon نعتلكم une fois que j'arrive et tout، نعتلكم c'est où البنات، فهمتوا؟ ونفيلمي معاكم او كلش. المهم انا خرجت درك باش ندير فيديو معاكم باش نشوف واش ندير واش ما نديرش. Je vais juste pour salut salut، je vais juste pour 3 jours البنات. J'ai profité، المرا عرضتني عندها وشات لي البي مسكينه، قالت لي viens، il faut que tu sors un peu، tu souffles et tout ça، c'est gentil de sa part. وانا حابة نخرج، ça fait quelque temps البنات حابة نسافر et tout ça et j'ai pas les moyens، ما نكذبش عليكم. Donc j'ai envie d'aller souffler un peu، فهمتوا؟ قلقت بزاف depuis، ça fait عام ونص انا ما رحتش حتى البلاصة et tout، depuis Marseille et tout ما خرجش. Je vais aller pour 3 jours، c'est tout، voilà، 3 jours c'est tout البنات. حبيت نسوفلي شويه، راني قلقانه، ضايق خاطري، فهمتوا البنات؟ Voilà، j'ai envie نفرده شويه. عبالكم كي تكونوا قلقانين هكا ولا تكونوا مديبريميين هكا ولا حاجه، le fait juste تخرجوا من الدار تاعكم وتخرجوا من la ville تاعكم، تروحوا juste une autre ville، تتنحى لكم هذيك القلقه وتنحى لكم هذيك la déprime وكلش، وجربوها البنات. المهم انا عندي زوج لبسات c'est tout، واللبسه اللي نروح فيها والسلام عليكم، هذا واش كاين. Je prépare avec vous la valise وندي les médicaments تاعي وندي quelques maquillages هكا والسلام عليكم، c'est tout البنات. Une petite valise صغيرة vraiment، même هادي وجات pour moi كبيره، كل لقيت قل من هادي ديت قل من هادي، parce que مانيش ندي grand-chose. المهم الفاليزه فارغة درك، شوفوا واش نحطو في الفاليزه هادي. Ça fait longtemps الفاليزه ديالي ما تحلتش. حبيت ندي que des joggings، que حوايج كيما هاك البنات، فهمت؟ J'ai pas envie نلبس. نشوف شنو ندي نحط هنايا، نشوف. C'est quoi ça البنات؟ الدنيا مخلطه في بعضها، ماهوش باين كلش. سمحوا لي بنات، oui c'est ça، oui je sais، le gilet ou peut-être ندي حاجة اخرى. الدنيا مخلطه البنات. شو القش تاعي كل presque noir البنات، ما عنديش بزاف les autres couleurs et tout. نشوف معاكم شنو ندير ومن بعد je range. حبيت ندي que des trucs simples البنات، que je suis bien dedans، فهمتوا؟ Je suis bien dedans. نشوف البنات parce que كاينين حوايج هكا ما بقاوش يجيو ليا، خصنا نشوف d'abord. عندي هذا، je crois عندي هذا، شوف لكن مازال يجي قدي verra. Oui عندي هذا البنات. هذا البنات l'ensemble مع هذا تاعو، voilà. Le pantalon تاعو il est où؟ Il me faut le pantalon تاعو البنات. ايوا comment ça se fait؟ عنده بونطالون تاعو، c'est obligé. هذا البنطلون يا البنات يقتلني، هذا البنطلون تاعو شفتو كرشي توجعني بنت، شفتو؟ انا قلت لكم حوايج بزاف كيما هكا، ما هادو ما يجونيش طيش البنات. المهم شوفوا واش نديرو. حبيت حاجة qui ressemble. Normalement c'est l'ensemble البنات، عندي l'ensemble. السروال تاعو وين هو؟ Bon bref نخليه à côté d'abord. Bon je crois نهبط في هادي البنات jogging هذا اللي هو نلبسو في الطريق. البنات هذا avec la capuche، هذا نروح بيه c'est tout. حبيت ندير نروح في baskets c'est tout، ما نديرش معايا الصباط البنات، c'est pour ça حبيت حوايج كيما هكا تاع simple quoi. المهم on verra البنات، on verra. عندي القش مش هذا السروال ما لقيتش تاعو اللي هو je sais pas. ندي هذا هذا السروال ما لقيتش تاعو اللي هو je sais pas. ندي هذا sport voilà. هاك hop je prends pas la tête. هادي البنات ouais ça va مازالو يجيو البنات. هي كرشي البنات، كرشي اللي توجعني ما نقدرش نلبس des trucs serrés vraiment. Si je peux supporter تاعو، je peux. هيا زوج حوايج c'est tout. عندي هذا الابيض sais pas tricot تاعو هذا ها كيف البنات، sais pas si ندير ولا ندير حاجة اخرى. المهم عندي ال bleu marine هذا، نشوف لك حل هذا بلاكش ندير لك حل هذا لك حل. ال pull هذا تاعو البنات c'est tout. هيا ال bleu marine هذا نطبقو، الابيض نطبقو، ça me suffit largement. Donc هذا ال bleu marine non les dessus البنات باش ندير وحدي. Après les dessus ما نعرفش les dessus نعملهم وحدي البنات، ما نعرفكمش وحدي. Donc الدواء تاعي البنات الدواء هذا نحطو هنايا، وخاص مازال دواء البنات. Oh là là, ouais, c'est pas grave. C'est pas grave, نحضروا البنات، c'est pas grave. شوفوا واش ندير شوية maquillage، juste un petit peu البنات، مش حاجة. ندي هذا تاع 24 heures obligé. ندي هذا fard à joues البنات، ندي هادي bon العينين non des pinceaux واحد ça me suffit. اش ندي البنات؟ Des ricils anti-cerne, c'est tout. واش كاين؟ C'est tout البنات، بارك عليا منديش حوايج بزاف. دي هادي. Bon، ال parfum ما نديش بزاف parce que عندي وحده شانيل هديه تاع ال sac هذيك، عندي غير هذيك اللي في ال sac، c'est tout، ما نديش وحده اخرى، c'est tout. واش عندي البنات؟ شوف البنات، هذه la crème Chanel، elle est trop bien البنات، هذه la crème مليحه، c'est trop bon البنات الريحة تاعها. فيها واحد الريحة البنات وترطب هكا الوجه، مليحة الوجه. قال واحد هذيك النهار ضحكني quoi، ضحكني. شفت fard à joues هذا تاعي تاع هذيك النهار ضحكني quoi، ضحكني. شفت fard à joues هذا تاعي تاع كيعود واحد موالف بالماركه هكا ما يقدرش يولي اللورا، ما يقدرش par exemple ما نقدرش نروح ندير un parfum تاع اكسيون، من المستحيل البنات، فهمت، من المستحيل. ما بقاش فيها بزاف. انا des trucs كيما هكا البنات يحكموا لي مع مونوس، فهمت، parce que ما نماكيش بزاف، فهمت. Ça fait longtemps وانا عندي شي، يعني c'est pas de maintenant، ما شريت والو، ça fait longtemps ما شريت والو البنات. Ça va، بارك عليا هذا الشيء هكا. Je prépare ma brosse à dents, dentifrice تاعي. Oui بركة. المهم ندير deux pyjamas البنات باش نرقد بيهم. ندير بيجاما هديه البنات، نقول لكم علاه ندي هديه parce que je suis pas obligée de la repasser البنات، c'est des pyjamas tu repasses pas. Hop، ندي وحده كيما هكا وندي وحده ديما manches. هادي البنات، انا البنات شريتهم ب 6 اورو من ال marché البنات، هادي c'est tout البنات، بركة عليا. واش نسيت؟ Oui la trousse حطيتها هنايا. هذا c'est pas la peine، هذا c'est pas la peine. انا je suis bien dans les trucs كيما هاك البنات، نحس روحي مليحة. بكري صح البنات، بكري نحب نلبس ونحب نحب روحي ونحب كنت صغيرة، فهمتوا البنات. بصح درك ça y est c'est terminé البنات، c'est fini. درك نكمش في بلاصتي ونقعد tranquille. هذاك نحطو à côté. كمان حيرة، أنا حيرة وراح البونطالون هذاك، mais c'est pas grave parce que هادو ما عندي البنات، عندي بزاف، عندي bleu marine، عندي بيج، عندي marron، عندي on est bien dedans، on est bien dedans هادو البنات. Et ça remonte les fesses، les fesses les remontent البنات، فهمت. ما نكذبش عليك البنات، هذا هو ال sac اللي عندي، اللي هذا هو اللي نروح به ال marché، هذا هو اللي نسافر به، هذا هو اللي ندير به كلش. ما يهمنيش البنات والله ما عم بالي. Voilà الفاليوم تاعي هنايا، الريحة تاعي لهنايا نزيد فيها شوية كواغطي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قصاش راسي البنات، راسي صافي شوية فرصة، شبعانه شبعانه. خافوا من الجيعان لا شبعان، ما تخافوش من الشبعان الى جاع. قالوها الناس بكري و c'est vrai. déodorant. هذه البنات تاع شعري، راكي بها شعري. Les crèmes واش ندير؟ كريم ندير هذه، c'est tout البنات. Hop، خلاص، هذه هي la valise تاعي البنات، c'est tout. ونزيد الدواء تاع l'antidépresseur هذاك تاعي، ونحط هذاك، نحط les dossiers تاعي البنات، ما نديرهمش معاكم. Voilà، donc انا اليوم بعثت ولدي قبلاتك راح يجيب البيتزا ونطيب له quelques trucs، نحطهم له في les boîtes البنات، ونحط له في الفريجيدير باش يسخن برك، يجبد يسخن برك. عيطت لخوه اللي يقعد معاه، قال لي oui، on sait jamais si دير une crise d'épilepsie ولا حاجة comme ça، يدير سبيطار ولا عيط بعيد الشر. المهم en cas où و c'est bon، راني متهنيه quoi. Voilà، c'est tout البنات، هذا واش كاين. دوك نروح ندير معاكم ال ménage، نكمل soi-disant نكمل. انا ما درت والو البنات، مازلت ما بديتش خلاص. سنصبغ حوايجي معاكم البنات، بالكش ندير ماسك معاكم بعد، peut-être je ferai masque البنات، نعرف. انا نقولش وين رايحة حتى انا ماسي. ايا hop، كاع اللي ما يحشمش نحيلو ستيلو، انا مكسرة. المهم بنات، شوفوا نصبغ حوايجي معاكم، كاع بالكم ال tatouage انا ما يقعدش، خاصكم ديروا au moins deux fois par semaine. ومن بعد نروح ندير ال ménage معاكم. ما درت والو يا بنات من قبيل، وانا je traîne، ولا je traîne شوية في التليفون، شوية مع صاحبتي، شوية في التليفون والله. المهم بنات هكا وزاد tranquille بنات. لما عندي bandeau simple c'est tout عادي، hop سبارتيت vite vite vite. نقرا شوية les messages après نوض ندير ال ménage تاعي. Cure de quoi? Je sais pas, tu veux parler de quoi? Non, البنات je dis pas où je vais aller. انا نفيلمي لكم من تميتك tout simplement. Voilà. Vous allez oublier votre trousse de toilette? Non, non, ma chérie, مازال dentifrice ومازال brosse à dents تاعي خصني نديهم. Parce que مازالت نغسل بهم الصباح tout ça، ومن بعد نحطهم لهنايا. لولا bonjour bonjour. Sarah, il n'y a pas d'âge pour s'habiller. Oui, je suis d'accord avec toi, ma chérie. Mais je suis malade, ma chérie. Je peux pas نلبس حوايج مشبوحين على كرشي، فهمتي؟ Je peux pas. Je suis fatiguée. و les réseaux sociaux هادو هي البنات اللي يخدم فيهم راهو يعرف واش قاعدة نقول، واللي ما يخدمش فيهم ما عمبالوش راهي تقتل، فهمتوا؟ راهي صعيبة بزاف بزاف بزاف. خصك تكوني هنا صحيحه، خصك تكوني هنا dure في ال mental تاعك، mental déjà صعيب، وخاص ال physique تاعك. Donc j'ai envie de me reposer un peu, je suis très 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 fatiguée. Voilà. Donc je profite sur l'occasion. Donc j'ai envie de prendre des trucs pour me détendre bien هكا، فهمتوا؟ دودان سلام خويا، الله يشفيك ان شاء الله، ان شاء الله ان شاء الله. T'as raison، حبيت نروبوزي البنات. Non mais bien sûr، راني نفيلمي لكم بنات، نفيلمي لكم واش نروح واش ندير، حوايج كيما هكا. نينا ميرسي عمري، ميرسي. نينا والله ça va، ماشي غير ça va. نطفي ال live هذا البنات ودوك ندير لكم live اخر parce que عندي خدمة بزاف في الدار et tout ça. Bisous.